السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الخوت. هذا الفيديو هذا تتمة لهذاك الفيديو اللي البارح على دوك الأسئلة الأساسية اللي كيطرحوا الناس على الماكلة هاد الكلاب. شكون واحد اش كيقول واش انا نعطيه لي كروكيت، واش نعطيه اللحم، واش نعطيه الخبز، نعطيه وهذا تتمة. انا بغيت نوريكم اليوم مشيت جبت خديت الكلاب هادو 10 كيلو ديال الكويس ديال الفخاد تاع الدجاج اللي كنعطي ليهم. هادو 10 كيلو. ومعلاش ما دابيتود كنجيب 10 تاع الكراطن، كنجيب 100 كيلو، واليوم لقيت عنده غير 4 تاع الكراطن، صافي 40 كيلو تاع الفخاد. ومن هنا بعد 5 ايام غادي نجيب الباقي هادو. وهذه اللحم خضراء، اللي كنعطي للكلاب. هذه اللحم، هذه غير اللحم حمراء. هذه اللحم، هذا اللحم الخوت جبت فيها 100 كيلو ديال اللحم. هذه 100 كيلو تاع اللحم خضراء. هذه تقريبا اللحم هذه تقريبا غادي تديني قول هذا 140 كيلو تاع اللحم كامله، 140. قول هذا غادي تديني تقريبا 15 يوم تقريبا. هذا 4 الكلاب الكبار، 5 الكلاب الكبار، وهاد 4 الصغار. هذه دابا غادي تديني قولوا غادي تديني قولوا 15 يوم تقريبا الكلاب كاملين. اذا الخوت انا كما قلت لكم انا كنعطي لهم بزاف الكلاب كنعطي لهم بزاف اللحم الخضراء والكروكيت، عاد زايد الخضراء، زايد سميتو كما قلت لكم. علاش الكلب هو الكلب ما طلب منكش باش تديه، انت اللي بغيتي الكلب تديه. اذا كما قلت لكم بالخروج ديالو، بالماكله ديالو، بكل شيء ديالو، ويكون داك الشيء هو هذا. ودابا غادي نخرجوا هاد سميتو. علاش كما قلت لكم علاش جبت اللحم اللي هي اللحم هبره اللي كنقولوا، وجبت اللحم بالعظام. علاش كنعطي لهم بزاف العظام؟ ونعطيو كما قلت لكم راه فيهم الفوسفور ومزيان للسنان تاع الكلاب، وفيهم نعطي لهم هذا الصغار هادو. علاش انا كنخليه هكذا انا حط. يلا اخويا بدر، انت اللي قلتي ما خصك سميتو. يلا اخويا بدر، وتشوفوا هاد الكليبات كيفاش غادي يفرحوا بهاد. يلا ترينيو يلا. ها هو فوالا الخوت. غادي ان شاء الله غادي ندير هادشي كاع في الكونجيلاتور. غادي الكونجيلاتور خاوي، غادي ندير هادشي في الكونجيلاتور وندير تتمه الفيديو، ان شاء الله. هذا الخوت، هذا مكان يا الخوت. غنكمل لكم التتمه ديال هذوك تاع الاسئله المهمه اللي كيطرحوا الناس على الماكله ديال الكلب. نكملوها. هاد الصغار يلاه كلاو الدجاج، يلاه عطيت لهم الدجاج. دابا كيتلاحاو مع هاد الجيكو. اخوت غادي نكملوا. كما هضرنا على 3 تاع النقاط اساسيه، 3 تاع الاسئله، ودابا غادي نكملوا ان شاء الله. الناس بزاف الناس يتسالوا واش الكروكيت اللي احسن ولا لي بواط الكونسيرف المعلبات، يمكن لي كونسيرف. الغذاء ولا الماكله المجففه، لي كروكيت عندها بزاف ديال لي زافونتاج.
المزايا وايجابيات معينه. كما قلنا في الاول، راه قلنا هذه جا في ذاك الفيديو الجزء الاول، هو التخزين. بعدا التخزين لا كونسيرفاسيون، التخزين ديالها كيكون ساهل، وحتى الاستعمال ديالو ساهل، الى ما زعما ما كتحتاج فيه والو، كتهز كتعبر داك العبر اللي كتعطي الكليب ديالك شحال غتعطي ليه، كتخوي في سميتو، كتخوي في الكاميرا ديالو وصافي. ما كتحتاج شي مشكل، ما عندكش الوقت زعما باش لا بريباراسيون وهذا. كاين عندك هذا. وحتى الا شات الكلب بعد مثلا، الا كلا الكلب وشات ليه في الكاميرا، كيبقى نهار ولا سميتو، ما زعما داك الجوده ديالو، الجوده لا كاليتي ما كتبداش، ما كتخسرش، كتبقى لا كاليتي هي. يعني هذا هو عند هذا لافونتاج هذا. وعاوتاني كما قلنا في الاول، الكلب هو لازم، هو اوبليجي باش يمضغ ديك لا كروكيت كيمضغها. وهذا كروكيت هذه ملي كيمضغها الكلب، اذا كدير لا ماستيكاسيون، كتحيد ليه لو طاق، كتحيدو ليه وما كتخليش السنان ديالو كيتنقاو. السنان ديال الكلب ملي كياكل هذا الكروكيت كيتنقاو، ما كيخليش داك الحجر وداك الطاق يبقى ليه يجي ليه السنان. هذا من جهه. وعاوتاني من الناحيه ديال سميتو ديال الثمن ديال الشراء، لي كروكيت هما راه رخاصين على لي بواط. هذه حاجه معروفه، لي كروكيت رخيصه بزاف على لي بواط. وعاوتاني سميتو هذا لي بواط شكون اللي كيستعملوهم بزاف، كيستعملوهم هذوك الكلاب اللي كاينين. الكلاب كتخصهم بزاف تاع الماء في الجسم ديالهم، كتخصهم بزاف تاع الماء. وكما قلت لكم في الفيديو الاول، لي كروكيت هو كتحتوي، هذا ماشي لي كروكيت سمحوا لي، هاد لي بواط، هاد المعلبات وهاد الكونسيرف هما كيحتوي على كميه كبيره من الماء، كيحتوي على كميه كبيره بزاف من الماء. اذا الناس اللي هي كلابها كتحتاج الماء، كتعطيها الكونسيرف. وعاوتاني هذا الشيء كيبقى عاوتاني راجع للناس اللي كيديو بزاف كلابهم لعند البيطري. وهاد الاسئله وهذا سميتو هذا الشيء ديال التغذيه فعلا. الكلاب اللي كنهضروا على الكلاب اللي فيهم ديك شي مرضى ولا سميتو، كيبقى واحد الاختيار تحسن تدير الكلب ديالك البيطري هو عارف واش لي كروكيت اللي صالح لك الكلب ولا كي سميتو، واش لي كروكيت ولا المعلبات. هذا من جهه. عاد غادي نرجعوا نمشيو للنقطه الخامسه، والاسئله الخامسه اللي كطرح الناس. كاين الناس اللي كيقول لك واش يمكن نخلط. كاين الناس اللي كيديروها، نخلط لي كروكيت مع الكونسيرف، مع المعلبات، مع لي بواط. هاد الخلاط بزاف تاع السبيسياليست وسميتهم الباطره والبيطاريين، زعما هاد الشيء تاع التخلاط زعما ما مزيانش الكلب. كيقول لك راه ما مزيانش الكلب فعلا. علاش هما ملي كيدرسوا لي كروكيت، داكشي ملي كتشوف اللور تاع لي كروكيت راه داير لك في كل فيهم داكشي اللي في لي كروكيت والعبار وهذا، وشحال تعطي الكلب لي كروكيت، من شحال من الكلب ماشي غير تجي تعمريه سميتو، كاين العبار من كيلو حتى من كيلو تعطي ليه شحال قد وقت في النهار، وهي جاي داك شحال من الانرجي كاين في لي كروكيت، شحال من البروتين وهذا. زعما هادشي مدروس، زعما مدروس. اذا ملي كتجيب لي كروكيت، ولكن انا دابا كنهضر لكم على لي كروكيت بون كاليتي، ماشي داك الكروكيت ديال والو. كنهضر لكم على لي كروكيت بون كاليتي. ملي كتخلط معاها لي بواط، هذاك الجوده وهذاك الشيء كاع اللي داك ليكيليبر، داك التوازن اللي داروا راه كتخصو كتزيد للكلب حوايج اللي ما خاصوش، ياك فهمتوا. اذا هذا التخلط فعلا، هذا التخلط تاع لي بواط وهذا ما منصوحش به، شي ديكونسي، ما منصوحش به، شي ديكونسي. احسن الكلب تعطيو ليه سوا اما لي بواط بوحدها، اما لي كروكيت بوحدها، ودا باش تعرف الكلب باش كلا شحال كلا من لي كالوري، شحال كلا من هذا، شحال كلا من هذا. وعاوتاني هذوك الكلاب اللي حتى هما اللي كاينين سو ريجيم، اللي كاينين عندهم ريجيم،
ما واخا في الريجيم خصك تبع الريجيم ما تخلط لهمش ها لي كروكيت مع هذا ما كان. عاد نمشيو للنقطه السادسه. النقطه السادسه كاين الناس كان كيتسائل واش يمكن ليه زعما يعطي الكريب ديالو غير دوك لي فريونديز دوك لي فريونديز ما عرفاش واش الحلويات هو الحلوى هو سميتو الصحيح ولا لا، والله ما عرفت. لي فريونديز بحال دابا هنا كاين بزاف تاع الناس هو كياكل كلابهم كياكل لهم هاد الفراقش تاع الكلاب، ولكن الفراقش تاع الكلاب فعلا فيهم الكالسيوم، فيهم الفوسفور، فيهم هذا، ولكن ناقصين فيهم بزاف تاع الحوايج ياك فهمتوا. ودابا هنا في اوروب وفي كل بلاد هما هاد الفراقش هادو كيكونوا هما كيسموهم فريونديز بور الشيان. هما بحال هكا عطيتي الكلب شي حلوه ماشي ما داخلينش في التغذيه هنا، هذاك الشيء غير بحال الكلب دار شي حاجه مزيانه شي جيست مزيان ولا غير عجبك الحال تعطي ليه كيما كدير الدري الصغير الا مزيان معاك راه تعطي ليه واحد الحلوه ولا هذا الفراقش هما لي فريونديز. وكاين الناس كيتسائلوا واش الا عطيت ليه ولا هذا لا زايده الا كانوا هاد الفريونديز الا كانوا فيهم تاع الحلوه. انا كاين الحلوه تاع الكلاب حتى هما هاد سميتو هذا ما لا الا كاين الحلوه مره تعطي للكلب هي، ولكن تعطي ليه ديما لا. علاش راك عرفتوا بلا الحلوه حتى لنا نيت راه كدير لك مشاكل تاع السنان اللي كدير لك كاري، كدير لك بزاف تاع الحوايج. وحتى الكلاب داكشي اللي كدير لهم هاد الا كتعطي لهم بزاف تاع الحلوه راه ما مزاج وماشي تغذيه وزيدون هاد سميتو هاد الفريونديز ولا هاد الحلويات راه عرفتوا فيها بزاف تاع الالوان الاصطناعيه لي كولورون ارتيفيسيال، زائد هذوك سميتهم هذوك لي ماتيير كونسيرفاتريس ما عرفاش المواد المحفظه يمكن فيها بزاف ديال اذا الا كتكثروا سميتو يلاه كتعطي الكلب الامراض بزاف تاع الامراض منهم الامراض تاع السنان والمشاكل تاع السنان. اذا هذا مره تعطي ليه ولكن ماشي ماكله تاع الكلب. عاد نمشيو للنقطه النقطه السابعه. كاينين الناس كيتسائلوا كيفاش نغدي الكلاب الصغار بحال دابا هادو ديالي يلاه تقريبا دابا قرب يكون عندهم شهرين بحال الكلاب الصغار. كاينين الناس كيتسائلوا كيفاش كديروا نغدوهم. خوت الكلاب الصغار عندهم معده صغيره، عارفين بلي ان عندهم معده صغيره بحال الدري صغير بحال لي بيبي ديالنا بحال الدراري الصغار ديالنا راه كنغديوهم بزاف د المرات في النهار. ماشي بحالنا حنا كتاكل 3 على وجبات في النهار مزيان، كتاكل مع الصباح الفطور الغداء والعشاء وشي خطرات كدير كاسكروت ولا ما كديروش، ولكن دوك الوجبات المهمه راه كنديروهم. ولكن الدراري الصغار هما تقريبا كل 3 سوايع 4 سوايع راه كيبكيو باش ياكل هذا. وهذيك الكليبات الصغار باش يكونوا يطلعوا مزيانين حتى هما هكذا خصكم ملي كيوصلوا داك لاج ديال السوفراج ديال في السوفراج تاع الفطام. ملي كيوصلوا هذا العمر تاع الفطام هو شهرين. هنا المهم الكلب هو الصغير هذا راه كانوا اللي كياكلوا من 2 سيمانات، كياكلوا 2 سيمانات راه كيبدا ياكل، ولكن راه كيرضع عمو ياك فهمتوا. ولكن ملي كيوصل للسوفراج حنا كنهضروا على السوفراج ديال الفطام هنا خصكم تعطوا لي الماكله على الاقل 4 خطرات في النهار على الاقل، ولكن بواحد الكميه صغيره ماشي دوك الكميات الكبار تعمر ليه سميتو لا 4 خطرات ولا حتى 5 خطرات الا بغيتو ولا بحال هادو كنعطيو 4 5 خطرات في النهار كميات صغار. عاد 3 خطرات في النهار. ملي كيوصل ديك 4 شهور يا فهمتوا بقى كتعطوا ليه من شهرين حتى 4 شهور 4 ولا حتى 5 خطرات. ومنين كيوصل منين ديك المره مره شهور حتى 6 شهور كتعطي ليه 3 خطرات في النهار ولا 4 خطرات في النهار، كتنقص ليه مره ولا جوج عاد. ولكن كتزيد ليه في الكميه عاوتاني ماشي عاد كتخلي ديك الكميه اللي كتعطي ليه في شهرين ياك فهمتوا. عاد ملي كيوصل من بعد 6 شهور كتعطي ليه 2 خطرات في النهار 2 خطرات في النهار. وهنا على حسب عاوتاني واش الكلب كيتمشى بزاف، واش الكلب كيجري، واش الكلب ما كيجريش، على حسب داكشي. وكتزيد ليه الا كان كيجري وهذا راه كتزيد في الكميه ولا ما كان سميتو راه كتخلي ليه ديك الكميه على حسب.
عاد ديك ساعتي من بعد 6 شهور هكا جوج خطرات في النهار، حتى الاخير الايام ولا خطره في النهار كما قلت لكم، على حسب الكميه اللي كتعطيو للكلب. انا الكلاب ديالي هاد الكبار هادو كنعطي لهم 3 خطرات 4 خطرات في النهار، ولكن كنعطي لهم زعما داكشي صغير شويه بشويه. هذا ما كان قلت لكم حتى من 6 شهور الفوق تعطي ليه جوج ولا مره خطره ولا جوج خطرات ولا سميتو. عاد والحاجه المهمه بالنسبه للكلاب الصغار خاصهم يستهلكوا وياكلوا بزاف واحد الكميه كبيره ديال الزاسيد غرا اوميغا، لي زوميغا. ما عرفتش يمكن الاحماض الدهنيه، يمكن والله ما عرفتش، يمكن الاحماض الدهنيه الزاسيد يمكن الاحماض الدهنيه، وخصهم بزاف تاع الكالسيوم خاص الكلاب. علاش؟ راه الكالسيوم وهو اللي كيقوي لهم العظام، خصهم الكالسيوم. والكالسيوم الخضره كاين في العظام. ملي كتشري مثلا الدجاج ولا هذا ولكن ما يكونش طايب ولا حتى سميتو تعطلوه للكلب وراه هادو راه غير قبيله كلاو العظام، كلاو سميتو كلاو الدجاج بالعظام ديالو بكل شيء، وهو راه مزيان ليهم باش يكونوا عندهم العظام صحاح. والفوسفور حتى هو راه كاين في العظام، خصكم تعطيو لهم العظام للكلاب، ولكن الخوت كما نقول لهم نعاودها لكم ما يكونوش طايبين العظام. علاش؟ ملي ما كانوش طايبين داك السيت كاستريك تاع الكلب كيهضم العظم كيدوب، ولكن الا طاب ديجا كيكون بحال الموس. ملي كيتهرس في الفم كيكون بحال الموس، كيكون ماضي والمعده ما كتبقاش تهضم. اذا العظام عطوا لهم العظام يكونوا ما يكونوش طيبين. هذا الكلاب الصغار. ما كاينين ولا عاوتاني الناس اللي هما اللي ما عارفينش سميتو، راه كاينين دابا تشري لهم الاماكن المختصه تاع الماكله ديال الكلاب، وراه تشري راه كل شيء سميتو، كل شيء مكتوب، كل شيء سميتو راه السبيسياليست راه يوريو لك كيفاش وعلاه كيفاش شحال تعطي له هذا ولا كاع زعما انت ما عارفش هذا. وعاوتاني كاين واحد سميتو الكلاب الصغار ديال السلالات الكبيره، هذوك الكلاب الصغار تاع السلالات الكبيره بحال ديال دوغالمون ديال الكونتار ديال هادو سلالات كبيره. الكلاب ديالهم كيكبروا دغيا، هما هاد الكلاب هما كيكبروا دغيا، فهمتوا؟ هما الكلاب الصغار دغيا كيكبروا، والمشكل كيكون عندهم في المفاصل وفي العظام، في المفاصل وفي العظام. داك الشيء علاش خص هاد الكلاب هادو كيكون عندهم واحد الريجيم، ماشي كيكون عندهم واحد الريجيم سبيسيال ولا سميتو، لا هادو فعلا حتى هما خصهم ياكلوا بزاف تاع الكالسيوم والفوسفور باش العظام يكونوا صحاح، باش داك الكاركاس الكاركاس اللي كيهزو داك البوا خاص يكونوا العظام صحاح من الصغر باش الكلب يخرج مزيان. اما دابا الى سميتو النمو ديالو ماشي هو هذاك، راه الكلب ما كيكونش مزيان. هذا كان. عاد دابا نمشيو للنقطه الثامنه ولا السؤال الثامن اللي هو الاخير اللي كيتسالوا عليه الناس. هو الناس بزاف كيتسالوا على النوع ديال مثلا اللي يعطي الكلب ديالو اللي كيفاش ماشي نقولوا الشارف البالغ من العمر، المسن اجي ان شان اجي. كاين الناس تقريبا شي خطرات كيقول لك ودي راه عندي كلب شارف ولا كبير في العمر. اش من سميتو الكلاب البالغه في السن خاصها واحد النظام الغذائي يكون متوازن، حتى هو ضروري يكون متوازن. يكون ما تكونش فيه بزاف ديال لي كالوري، ما يكونش فيه بزاف. الكلب ملي كيكبر راه ما كيجريش، راه ما سميتو باش ولكن الا كتعطي ليه واحد سميتو واحد الماكله كالوري راه الكلب كيتنفخ كيهرب بحالنا حتى حنا ما كنتحركوش راه كنغلطوا. اذا هاد الماكله ديال ما يكونش فيه بزاف تاع لي كالوري، دوك السعرات الحراريه يمكن ما يكونش فيه بزاف، وتعطي ليه ما يكفيه من البروتينات. خصو البروتينات عاوتاني ما يكونوش فيه بزاف تاع البروتينات، خصو داكشي اللي خاصو بالبروتينات، وخصو عاوتاني لي ماتيغ غاس زائد الدهون. لي ماتيغ غاس حتى هي تكون بالقانون، وبزاف ديال الالياف، سيرتو الالياف اللي هما لي فيبر. خاص الكلب الكبير خصو بزاف تاع لي فيبر تعطيو ليه بزاف تاع لي فيبر. باش علاش كي سميتو
كيفاش نقول لكم بور لو ترونزيت انتستينال، وحتى دوك لي فيبر راه كيكون فيهم البروتين، راه مزيان الكل. هاد سميتو، وهذا لي فيبر ولا هاد الالياف الدوله اللي تخلطها بحال دابا سميتو تاخذ مثلا النخاله راه فيها، كاين النخاله ديال القمح، ديال الشعير، ديال الشوفان، ديال بزاف تاع النخالات راه مزيانه. هاد الالياف راه مزيانه في الكلب. عاد كاينين الكلاب كيفاش حتى هاد الكلاب هادو خصكم تعطوا لهم هاد الكلاب المسنه، تعطوا لهم بطريقه تكون مزيانه، ماشي غير عمرين كامله وخليه، لا تعطي حتى هو جوج 3 النهار ماشي مشكل، باش ما يغلط وباش سميتو. وكما قلت لكم، ولكن سميتو، ولكن هذا الريجيم هذا تاع الكلاب الكبار هذا المسنه خصو يكون ما يكونش فيه بزاف تاع لي كالوري، وكاع ما يكونش فيه لي كالوري. هو دابا كيحتاج غير شويه تاع البروتين وبزاف ديال الالياف. هذا مكان. وعلاش ملي كتكثر كما قلت لكم في الفيديو الاول ديال هذا، باش ما كتكثر الكلب في البروتين، سيرتو الكلاب البالغه، باش ما كتكثر ليه الكلاوي ديالو كيخدموا بزاف، ومن واحد الوقت كيجي الكلاوي ما كيصفوش مازال ديك البروتين، ديك البروتين كتدوز يدك ما مصفياش، وكتاثر على بزاف تاع المفاصل، كتكون عنده لاغوت، كيكون عنده بزاف، ما عرفتش لاغوت بالفرنسي، ما عرفتش بالعربيه، ما عرفتش شنو هي، كيكون عنده سميتو. اذا علاش راه لا بروتين راه الكلاوي هي اللي كتصفيها، حتى كنقولها لكم عاوتاني نعاود لكم، حتى اللي كيدير لنا ميسكيلاسيون ما يكثروش في لا بروتين، غير كول هذا. وكتخفف على الكلاوي كما تخفف على الكلاوي، الا كتعطيهم شويه ديال ما كتعطيهمش بزاف على البروتين. هذا عندك عرفتي وحتى قلت لكم. وهذاك دوك لاغريس، الدهون الدهنيات ولا لاغريس، الا كتنقصوا الكلب، علاش لاغريس؟ عرفتوا شنو لاغريس؟ راه هو الطاقه، لاغريس هو راه لينيرجي. الا كتنقصوا ليه من هذا الغريس، كتنقصوا ليه من عدد ديال الكالوري، ديال الحراره، ديال ما عرفت السعرات اللي ما نقولها الحراريه، كتنقصوا ليه. فوالا. عاد عندكم وهاد سميتو، هذا اش نقول لكم، مازال هذا الدهون ولا هاد السعرات الحراريه تاع الكلب المسن ولا الكلب السينيور كما كنقولوا، كتبلغ تقريبا، خصها تبلغ تقريبا في ديك الماكله 8 حتى 12%، ماشي بزاف، فهمتوا. والكلاب المسنه لي سينيور كيكون عنده واحد المشكل كبير، حتى هما هاد الكلاب هادو، الناس اللي عندهم كلاب كبار غادي يلاحظوها، كتكون علاش انا دازوا عندي الكلاب وشرفوا وماتوا. داز عندي كلب ما مات حتى 22 عام، هاد الاخر 18 عام 16 عام، فهمتوا. وانا كنلاحظها هادي. الكلاب هادو كتجي لهم لا كونستيباسيون. هي لا كونستيباسيون، ما عرفتش واش، والله ما عرفت واش الامساك ولا ما عرفتش كيفاش. الا بغى يحشاكم، الا بغى يدير لي بيزوان ديالو، كيتزير، قايد يدفع بحال كيما كنهضروا حنا لا كليتي الهنديه ولا لا كليتي شي حاجه اللي سميتو، الكلش كتكون قاصحه. وهاد الكلاب الشارفين كتجي لهم بزاف تاع الكونستيباسيون، وخصنا تعطي لهم ماكله كثيره، وكتعطي لهم بزاف ديال سميتو. هذا اذا خصكم تعطي لهم بشويه لهاد الكلاب باش لا كونستيباسيون. وهاد الفيبر هادو كما قلت لكم، هاد الفيبر ولا هاد الالياف كتساعدهم باش ما تكونش عندهم لا كونستيباسيون، باش ما تكونش عندهم هاد الامساك سميتو. هاد الالياف كتساعدهم، ومن هاد الالياف تعطي حتى بين 3 و 5%. بحال دابا هادي صورتي الكاميرا ديالو، غادي تشد 3 تاع العواشق تاع المعالق ولا نقولوا تاع الكويير السوب، وتخلطهم ليه مع داكشي اللي كياكل. هذا سميتو راه راه لا فيه راه مزيانه الكلاب. حتى هاد الكلاب ديالكم، الكلاب ميم دابا اللي عنده الكلب صغير كبير سميتو، يعطيها ليه في الماكله، يمشي يجيب النخاله راه كتباع دابا، راه الحمد لله راه كتباع النخاله تاع الشوفان ولا ديال القمح ولا ديال الشعير ولا هذا. وملي
ملي كيصوب لك كاميلتو كيدير ليه جوج ولا ثلاثه تاع المعالق ويخلطها ليه مع الماكله ديالو، راه مزيانه كتسهل ليه الهضم وكتسهل ليه الترونزيت انتستينال وكتسهل ليه بزاف تاع الحوايج. هاد النخاله تحت 5% في الماكله تاع الكلب تقريبا. هاد سميتو هاد الكلاب المسنه كما قلت لكم خاص تكون عندهم عاد كما قلت لكم. هاد الكلاب المسنه الا لقيتو لي كروكيت، علاش راه كاين كما قلت لكم راه كاين لي كروكيت ديال الكلاب المسنه اللي سينيور كروكيت سينيور، هي راه مزيانه لهم. علاش؟ باش مزيانه لهم حتى هما مساكن، راه حتى هما داك الدق علاش كتعطيهم غير ديك الماكله اللي هي رطبه، راه السنان ديالهم كياكلوا الدق. ملي كتعطيهم لي كروكيت راه انا عندي قلت لكم الكلاب والله العظيم عندي كلب بيك راه مات 22 عام والله قسما بالله 22 عام، حتى النهار الاخر كياكل لي كروكيت حتى مسكين حتى توفى لي كروكيت. وكتب عنده السنان تبارك الله، السنان كانوا عنده ماضيين، ما كاين لا طاق لا والو. وداك الشيء علاش الكلب الكبير عطي ليه لي كروكيت باش سميتو وعاوتاني سميتو. وعلاش الكلب الا الكلاب المسنه هما كيكونوا عرضه سميتو الواحد هذاك الالتهاب، داك ما عرفتش تقول لي لا جانجيفيت بالفرنسي، لا جانجيفيت ما عرف واش الالتهاب ما عرفت والله العظيم. ديك النهار قال لي واحد الدري واش اللثه، يمكن التهاب اللثه، يمكن لا جانجيفيت هذا كيكونوا معرضين. اذا الخوت هذا هو هذا الموضوع تاع هذا الموضوع ديال اليوم. نتمنى يكون هذا الموضوع مفيد لكم، ومره اخرى ان شاء الله غادي نهضروا على شي موضوع اخر وحتى نتوما الا عندكم شي اقتراح ولا عندكم شي سميتو، ما كاين حتى شي مشكل في الواتساب ولا في التعاليق ولا في سميتو طرحوه ان شاء الله نهضروا. ورحنا دابا مازال انا كنشوف باش ان شاء الله، علاش انا صراحه لي لايف راه مزيانه لي لايف باش الناس ديريكتومون يطرحوا الاسئله ديالهم ونجاوبوا ونهضروا على المواضيع. لي لايف راه مزيان علاش داكشي كيكون اون ديريكت اللي عنده شي سؤال يطرحوا ونهضروا ونتعرفوا مزيان. وكما قلت لكم راه انا والاخ جواد راه كنشوفوا ان شاء الله بون، ولكن حتى يكون شي تاع الناس في القناه دابا راه ما شاء الله راه تقريبا راه كان 1500 تقريبا، باش نبقى نديرو كل 6 شهور هكذا نبقى نديرو اش كيقولوا لي، نبقى نديرو داك الجيفاواي. كاين الجيفاواي حنا الصراحه غير بالكلاب، كاين تما خاي جواد، كاين الدراري تما اللي عارفهم ما شاء الله عندهم كليبات مزيانين، نديرو الجيفاواي سميتو اللي يربح سواء كلب غادي نديرو واحد لاغاس ولا واحد النوع تاع الكلاب اللي غادي تكون سميتو اللي غادي يربحوا الدراري. وعرف بلي انا كاين الدراري مولوعين فعلا، كاين الدراري مولوعين فيهم الولاعه، ولكن الله غالب ما يقدوش يديروا كلاب، يجيبوا كلاب الديور على حسب الوالدين، على حسب بزاف تاع الحوايج. وهاد الناس هادو فعلا حتى هما غادي يشاركوا، ما كاين حتى شي مشكل. وإلا ربح الثمن تاع الكلب، ما حنا ما عندنا والله العظيم انا ما عندي حتى شي اشكال. وداكشي دابا كنتسنى غير القناه طلع شي واحد حتى ديك 4000 ولا 5000 مشارك، الله يجعل شي بركه باش نديرو لي كيفاواي ويشاركوا الناس ونبقى نهضروا كما قلت لكم لايف. وهذا ما كان الخوت. وكنشكر الناس اللي كيتصلوا بيا في الواتساب، كنشكر الناس اللي كيتصلوا واللي كيخليو التعاليق ديالهم مزيانه، كنشكر كلشي اللي فات. كنحيي خويا سعد عاوتاني، هذا الله يعمر هذا السيد هذا، كنحيي خويا سعد، كنحيي خويا رضا حتى هو، كنحيي خويا عبد المنعم، كنحيي خويا سميتو جواد دوكو ارجنتينو، كنحيي خويا علي اكادير، كنحيي لاله نعيمه حتى هي كتقري الكومونتير ديالها واخا كتخاف من الكلاب ولكن متتبعه وفيه. كنحيي خويا علي في سيدي بني، خويا عمر اعراب سيدي بني، كنحيي اهل قليمين، كنحيي اهل قليمين حتى هما،
خويا بدر وخوه والعائله ديالو، وكنحيي خويا فرناندو طنجة، وكنحيي نسيت سميتو في القنيطره، راه غادي يعرف راسو، راه سميتو نسيت السميه ديالو، يسمح لي، في القنيطره ان شاء الله نمشيو للمهديه، ما كاين حتى شي مشكل. وكنحييو كاع الناس اللي كيخليو الكومونتيرات، وان شاء الله اللي نسيت سميتو يسمح لي. وراه كنحيي الناس من طنجة للقويره. هذا ما كان الخوت، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.